باهي. Exercice 4, lecture graphique. باهي، قال لي par lecture graphique, donner limite في plus l'infini de f de x. يو ال limite plus l'infini نتاع ال f. Graphiquement, voilà, وقت ال x كبر شوية. Donc وقت ال x ماشية ل plus l'infini، ال fonction هكا طالعة الفوق، تشوف فيها الناس الكل. Donc كل ما ال x تمشي على اليمين، كل ما نكبر في ال x، كل ما ال fonction تطلع الفوق. Donc c'est plus l'infini. توا limite في ال zéro، limite في ال zéro تاع 1 sur f de x moins 1. كيفاش نخدموها ال limite هذه؟ Limite في zéro نتاع 1 sur f de x moins 1. نعم، شنو نعوضو x بال zéro باش نحسبو limite x بال zéro. Donc f de zéro قداش؟ F de zéro ها هو، f de zéro c'est 1. F de 0, c'est 1. L'image de 0, c'est 1. Donc 1 moins 1 باش يعطينا 0. 1 sur 0 باش يعطينا 1 sur 0 في ال limite. Infini. L'infini. صحيت يا آلاء. تبقى لنا يا آلاء لازمنا نعرفوها، est-ce que plus l'infini ولا moins l'infini؟ صحيت، لازم نعرف ال zéro هذاك est-ce que zéro plus ولا zéro moins. كيفاش نعرفوه لهنا zéro plus ولا zéro moins؟ Donc نمشيو نشوفو منين جانا ال zéro. Zéro منين جانا؟ هو جانا من هنا، من لوطا، من f de x moins 1، هذاك عطانا ال zéro. Donc باش نعرفها zéro plus ولا zéro moins، نقارن بين ال f وال un. شوف est-ce que ال fonction تاعي اكبر من ال un والا اقل من ال un. يعني بلغه اخرى يا آلاء، نمشي نشوف ال position بين ال f وال un، est-ce que ال courbe نتاع ال f فوق ال un ولا تحت ال un. ترى وين ال un؟ هو اهو هذا ال un، d'accord. Courbe نتاعي فوق ال un ولا تحت ال un في ال zéro؟ بالطبيعة هكا ال courbe الحمراء نتاعي elle est au-dessus de 1، فوق ال 1، وبالتالي ال f نتاعي أكبر من 1. Donc f de x moins 1 شنو نجم نقول عليه؟ C'est positif, c'est un 0 plus، لأنه ال f أكبر من 1 خاطر ال courbe نتاعها فوق ال 1. Donc 1 sur 0 plus, c'est plus l'infini. يعني نجم نقولوا علاش، car C de f est au-dessus، فوق y égale à 1، فوق ال 1. ها هو هذا y égale à 1, d'accord. Donc f de x مش تكون أكبر من 1، هذاك علاش f de x moins 1, c'est un 0 plus. يا شباب، فهمنا كيفاش عرفناها 0 plus؟ Donc c'est plus l'infini. باهي، مش question. On passe. Deuxièmement. قال لي donner f prime de 0. قداش f prime de 0؟ Hein؟ F prime de 0. Zéro. 0. على 0، صحيت يا يوسف. عندي tangente horizontale verticale. بالضبط. Horizontale. F prime de 0 c'est 0 خاطر عندي tangente horizontale. احسنت. En 0 عندنا tangente horizontale, donc ال dérivée نتاعي c'est 0. Voilà، صحيح، خاطر عندنا tangente horizontale en 0. صحيت. Donc f de 0 هو 1، اما f prime de 0, c'est 0 لهنا. باهي، f prime de moins 2 تو. قداش f prime de moins 2؟ مثال جاوبوا نسمع فيكم. باهي هي شنو هي ال f prime نتاع moins 2؟ Graphiquement, c'est quoi؟ C'est la pente de la tangente en moins 2. ديما ال dérivée يمثل pente de la tangente. كيفاش نطلعوا ال pente de la tangente؟ يا اما نجمو بزوز باش نقدمو نقاط ولا بالفازة اللي وريتها لكم، قدم ب unité وترجع لل tangente. Donc ها هي ال tangente في ال moins 2. Donc مسيو قداش قلت لي المربعات يوسف؟ قالت لي نحسبها لك غلطة. كيفاش يا بابا؟ قلت لها على فازة المربعات هذه نحسب اها المربع، هاي قالت لي لا نحسبها لك غلطة. ما خاطر هي ما تعرفش، ما يسالش ما يسالش، c'est ça. فما برشا profات ما يعرفوش، في الباك يحسبوها لك صحيحة، فهمتني؟ يعني تبقى هي ما تعرفش، ما يسالش ما يسالش، عطاها انت المعلومة وهي دبر راسها. OK يا بابا، على غالب سايس روحك معاها، قاش جديدة ما عندهاش برشا تجربة في البكالوريا، donc سايس روحك لا معاها. مسيو كبيرة ياسر. ايه ما يسالش ما يسالش، احسبها ميمتك وسايسها وكاو. واضح. ما donc الله يهدي. Donc صحيح يا يوسف، حتى قلق هو اي حاجه في ال maths logique وتوصل لل résultat بطريقه علميه صحيحه. صحيح، اني ك jury نتاع correction، في ال correction نتاع bac ça va، صحيح. خدم لي التلميذ خذا لي زوز نقاط ولا خدم بال phase l'unité، حط ال résultat صحيحه، c'est juste بالنسبه لي. يعني مانيش باش نحاسبه على الطريقه، يعني طريقه هو يشوف الانسب، ينجم يصنع اسيدي يجيب طريقه اني ما نعرفهاش وجابت résultat logique وخدمته logique وصحيحة، علاش نحسب له غلط؟ ال raisonnement نتاعو صحيح. فما لا غالب، فما اساتذه متعصب الى طريقه معينه، يقول لك لا هذه ولا فماش في ال maths هذه ولا لا فماش، ماهوش هي ما عرفش يعني قرآن هو بتقول هذا هكا صحيح ولا لا ولا لا. هذا رياضيات، علم منطق، وين ما فما المنطق وين ما فما ال logique نكسبتيو résultat. هذا حتى في ال inspection هذا شنو هو المطلوب منا في إصلاح البكالوريا. باهي، donc هنايا بالنسبة لل pente نتاع ال tangente نجم donc ناخو مقطع منها. Voilà. Donc يا اما نخدم فازة المربع كما اللي عندكم، تقدم ب unité ترجع لل tangente، والا تاخذ زوز نقاط as you like. Donc نجم ناخذ هذه ال tangente نتاعي، ناخذ نقطة من ال tangente، l'unité اللي هنا هي ال un، ال un هنا على فكرة زوز مربعات، donc هذا ال un تاعي نقدم unité ونرجع لل tangente. Donc باش نرجع لل tangente لازمني نطلع اللي نرجع نصف ال tangente من اول وجديد. Voilà، باش نلقى روحي طلعت بزوز مربعات اللي هما 1 زاد. Donc 1 sur 1, ça fait 1. Donc voilà, donc f' de moins 2, c'est 1. التلميذ زاد اللي خذا زوز نقاط وعمل y sur x صحيحة زاد، مش غلط. باهي، petit b قال لي باش نحسبوا ال limite في ال zéro de f de x moins 1 sur x. Limite في ال zéro de f de x moins 1 sur x. أيوة، باش نعملوها هنية؟ نشوفوا ال f de zéro. قداش f de zéro يا ياسين؟ Un. اه اه معناها النجم هذاك نبدلو ب f de zéro. بدات تشبه الحاجة، ومن لوطا ريتو ال x هذاك نجم نكتبو ياسين x moins zéro. فكرك بشيء ذي الشكل هذا f de x moins f de zéro sur x moins zéro، ما فكرك ال f بشيء؟ b monsieur. Voilà، بال dérivabilité. صحيت يا آلاء، صحيت. هذا نفسه بالضبط يا يوسف، يا ياسين، هو f prime de zéro. انا juste عطيتهولك في شكل limite. Juste انت لازمك تفيق انه 1 هذاك هو f de zéro، donc وال x هذاك هو ماله الا x moins zéro. Donc ال limite هذه باش نحسبها بال dérivabilité. Donc هي f prime de zéro يا صديقي، ولا احنا déjà حاسبينها zéro، déjà عندنا tangente horizontale قلنا قبيله. Voilà. فهمناها؟ باهي، السؤال الثاني: f est-elle dérivable en moins 1؟ Justifiez votre réponse. Question 3. السؤال الثالث: f est-elle dérivable en moins 1 et justifiez votre réponse. نعمل monsieur f prime de moins 1 différent de f prime droit de moins 1 différent f prime gauche de moins 1, donc elle n'est pas dérivable. Exactement. صحيت يوسف. هنا عندنا بالضبط un point anguleux في ال moins 1. صحيت، عندنا deux demi-tangentes ما عندهمش نفس ال direction. D'accord؟ Donc عندنا un point anguleux. Voilà le point anguleux لهنا. Donc f، صحيت يا يوسف، n'est pas dérivable خاطر عندنا point anguleux، عندنا deux demi-tangentes de direction différentes اللي هما ال f prime droite اللي هي هذه وال f prime gauche في ال moins 1. Oui, c'est juste. Donc هنا نجمو نكتبو f. Donc هما حالتين ال fonction فهم n'est pas dérivable: يا اما عندنا point anguleux كيما لهنا، يعني deux demi-tangentes de direction différentes، والا تبدا عندنا demi-tangente verticale. يبدا عندنا demi-tangente verticale زاد ال fonction فيها n'est pas dérivable. Donc f n'est pas dérivable en moins 1 car la courbe admet لهنا deux demi-tangentes de direction différentes ولا un point anguleux, admet un point anguleux au point d'abscisse moins 1. ونجمو حتى نحسبوا ال f prime كما قال يوسف، نجمو نحسبوا ال f prime droite في ال moins 1 وال f prime gauche ونبينوهم اللي هما différents زاد، c'est juste. معناتها نزيدوهم، كان نحسبوا f prime droite في ال 1، يعني باش نتلهاو بال demi-tangente اللي على يمين ال 1. قداش f prime droite في ال 1؟ قداش f prime droite en moins 1؟ سامحني، قداش تجي؟ F prime يعني demi-tangente، شوف ال pente تاع demi-tangente نتاعك هذي. نعمل كالعادة، ناخو point من demi-tangente ونقدم ونرجع لل demi-tangente. ناخو point من demi-tangente، نقدم مثلا ب unité ونرجع لل demi-tangente. هاي هذه demi-tangente هي الكحل. Donc شنو نلقى روحي؟ Donc هنايا هبطت unité 1، خاطر زوج مربعات لهنا يسواو 1 unité، هي زوج مربعات، deux carreaux لهنا. Donc moins 1 هذاك هبطت ب unité moins 1، وقداش قدمت؟ قدمت ب carreau، يعني قدمت بنص. Donc نقسمو moins 1 sur un demi، نقسم اللي هبطتو على قدمتو باش نلقاها moins 2. D'accord؟ مفهومة؟ باهي، f prime gauche توا ترى، f prime gauche moins 1، باش نهتمو بال demi-tangente اللي على اليسار moins 1. هذه ترى قداش هذه f prime gauche؟ نخرج من ال tangente، يعني باش نوخر، d'accord، وباش نرجع لل tangente باش نلقى روحي هبطت ب deux، هبطت بأربعة مربعات، donc c'est moins deux. هبطت قدمت carreau اللي هو لهنا يمثل un demi. Donc كالعادة نقسم إلا هبطت على قدمته. Donc هنا على فكرة وخرت، donc c'est moins un demi، وخرت carreau، يعني c'est moins un demi لهنا، خاطر carreau هو un، donc شطر ال carreau هو 0,5، un demi. Donc moins 2 sur moins un demi مش يعطينا 4، 4. Voilà. نجمو زاد نقولو كيما قال يوسف f prime droite c'est différent de f prime gauche en moins 1, donc f n'est pas dérivable. هي autrement كيما خدمها صديقنا يوسف. فهمناها طريقة صديقنا يوسف، واضحة؟ باهي، ثم السؤال يا شباب المستقبل. باهي، قال لي توا dresser le tableau de variation. باش نصوروا ال tableau de variation، كالعادة كما قبيلة التابلو، اللي عنده أي استفسار يسألني. توا ما تنساوش باش تحاولوا تركزوا révision نتاعكم. Révision بالطبيعة تبدأ من الجمعة هذية، من اليوم. حاولوا تعملوا révision تاع جمعة ونصف، الجمعة هذية ونص الجمعة الثانية، بعد directement باش نبداو نحضروا في deuxième trimestre. Bon، بالنسبة لل révision باش تركزوا على الحاجات surtout ولا انت ماكش متمكن منهم. مثلا يعني كيما حسب ما شفت اليوم فما شوية نقص في ال fonctions réciproques، شوية في ال dérivabilité، مش الكل بالطبيعة، فما هكا شوية نقائص اللي نحسوا يعني فيكم. Donc تعاود ترجع للسيريات نتاع ال fonctions réciproques. إذا كان فما مشكلة ميسالش تحل الفيديو وتعاود تتفرج عليه نتاع ال fonctions réciproques. ال cours موجود عندكم، موجود في ال plateforme. ما عادش يعني عندي نقص مثلا في l'arithmétique، في ال complexe، في stat. Donc هذوكم surtout complexe وال arithmétique تركزوا عليهم مليح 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 في ال révision بالنسبة لل bac informatique. بالنسبة les cours عندكم matrices وال stat. Donc ثم حاجات معناها لازمكم الحق الجمعة هذه تسكروهم. تبقى لك نص الجمعة الثانية، نهارين ولا 3 أيام max تاع الجمعة الثانية متاع ريتوش تاع يعني شنو هكا من الآخر، شنو يلزمني نزيد révise. بالحق يلزمهم تك تك تك، ما تطولش أكثر من جمعة max، إذا كان خلات جمعة ونص، خاطر أني ماذا بيا الجمعة الثانية تبدأ تحضر. يعني جمعتين نتاع صلاة مش يكونوا تحضير لل deuxième trimestre اللي هي مش تكون سريعة جدا راه. يعني باش نحضروا فيها ال primitives، باش نحضروا فيها ال fonction ln، باش نحضروا فيها بالنسبة لل يكون عندنا suite، عندنا بالنسبة لل اي نسيت ال suite، بالنسبة زاد لل l'info زاد ما تنسوهاش. Donc عندكم برشا خدمة، عندكم suite، عندكم l'arithmétique، عندكم ال complexe وال analyse. الحقيقة premier trimestre خدمت ما خدمت بالنسبة ليكم، ومش يبقى من بعد نبداو نحضروا في ال deuxième ان شاء الله، deuxième trimestre. باهي، normalement عندنا ال deuxième trimestre الحقيقة في ال partie 2 بالنسبة لل info مش صعيبة، فيها ال matrices، déjà شفنا ال matrices مع جماعة l'éco، مش صعيبة. تبقى l'analyse، l'analyse هو اللي مش ياخو منا برشا خدمة côté في ال primitives والا ال fonction logarithme ln. من بعد normalement في اخر deuxième trimestre باش نبداو في ال probabilité. Voilà، في deuxième trimestre في اخرها عندنا ال probabilité، الا باش تتواصل من بعد شويه في ال troisième trimestre ونزيدوها ال statistique. هذا بالنسبة لل info شنو يستنى فيكم. كيف كيف جماعة TECO، عندنا زاد ال fonction ln وال primitive وال analyse زاد يستنى فينا، ولا هما مهمين على الآخر. باهي. مسيو، أنا فكرني monsieur primitive monsieur في ال classe. قريتوها؟ ايه، primitive قريناه monsieur في ال classe. Voilà، شفتوا هكا ال prof ترحي، donc لازمنا نحافظوا على، donc احنا ان شاء الله الحصة الجاية تو نعملوا primitive ان شاء الله بحول الله. الحصة الجاية يا نهار السبت، وليو كان هكا باش نربحوا حصة مثلا نهار السبت. عدينا على ال devoir monsieur. سامعهم مقدمين برشا انتم ها. آخر حصة قررت لنا، قلت لنا تجيبها لكم في ال devoir وقت. بي normalement deuxième trimestre هذيك يا صديقي. حتى نحن مسيو قريناها مسيو، بينا باش يجينا في ال devoir، يا اخي ما جاتش، ما قريناها، كملنا ال primitive الكل. Deuxième trimestre، primitive deuxième trimestre، اللي هي في علاقة بال intégrale من بعد. Bon، l'intégrale باش نشوفوه في آخر العام، أما هيك هو سايس رواحكم. المهم في ال révision لازمكم تعملوا révision باهية وكاو، ما تضيعوهاش، معناها الصلاعة ما تضيعوهاش، ما ترخفوش، أو نهار بحساب ما x f prime de x، حق الوقت بحسابه بحساب. Donc عندنا ال domaine لهنا من moins l'infini plus l'infini، défini sur tout R. عندنا في ال moins un عندنا مشكل نتاع dérivabilité، donc في ال moins un ال fonction n'est pas dérivable، donc نعمل double barre على ال moins un في ال dérivabilité. ها في ال zéro عندي tangente horizontale، donc في ال zéro عندي tangente horizontale، donc نحط zéro في ال f prime. Voilà، donc هذوما هما les points particuliers. Dérivable في ال moins deux، ما عندي حتى قلق، عندي tangente oblique، donc elle est dérivable en moins 2. باهي، donc ال fonction croissante حتى كشي ال moins 1، من ال moins 1 ل 0 décroissante، بعد ترجع كرواسونت في 0 plus l'infini. Donc dérivée باش يكون positif، négatif، positif. Voilà، نكملوا التابلو نتاعنا، نكملوا ال limites. Limite في ال moins l'infini، قداش ال limite في ال moins l'infini؟ Moins l'infini. Moins l'infini. صحيتو، c'est moins l'infini. F de moins 1، قداش f de moins 1؟ 2. 2. F de 0؟ 1. 1. 1. Et limite في ال plus l'infini قلنا؟ Plus l'infini. يعطيك الصحة يا إلي. باهي، quatrièmement، petit a، قال لي déterminer l'image de l'intervalle moins l'infini moins 1. Donc قداش l'image de l'intervalle moins l'infini moins 1؟ À l'infini 2. أحسنتي، c'est moins l'infini 2، بالضبط، c'est moins l'infini 2. 2 fermé ولا ouvert؟ Ouvert. Ouvert. Ouvert، صحيت، خاطر هو déjà ouvert من الشيرتين، donc تقعد ouvert من الشيرتين. باهي، OK، السؤال الموالي قال لي montrer que f réalise une bijection de moins l'infini moins 1 sur k. F est continue et strictement croissante, donc elle est sur moins l'infini moins 1, donc elle réalise une bijection de moins l'infini moins 1 sur G de Sur F de moins l'infini moins 1 sur moins اللي هي sur F de moins l'infini moins 1، اللي هي moins l'infini égale à moins l'infini 2. بالضبط، صحيت يا يوسف. Voilà، هذيك هي ال rédaction اللي حشتنا بها، باش نكتبوها لهنا. Bien typé. Donc F continue et strictement croissante. L'intervalle moins l'infini moins 1 هي اللي strictement croissante صحيت sur l'intervalle moins l'infini moins 1. Donc f réalise une bijection. Réalise une bijection de moins l'infini moins 1 sur l'image de l'intervalle moins l'infini moins 1 ولا هو حسبناه K هذاك اللي لقيناه وهو moins l'infini moins 2 حسب ال tableau de variation بطبيعة الحال moins l'infini 2. Voilà. باهي فماش question concernant ال partie هذي؟ فماش question concernant ال partie هذي؟ باهي كل شيء واضح؟ عندكم شي أسئلة ولا حاجة؟ واضح monsieur. واضح OK باهي. وقت فين باهي نمشيو باهي نمشيو شوية. شكون يحب arithmétique؟ شكون يحب أنا. Statistique؟ يوسف يحب arithmétique. اي نمشيو arithmétique monsieur. باهي تحبوش statistique تحبوا arithmétique. الله يبارك سيدي مازالوا عندنا درجين نعملوا فيهم arithmétique. OK باري سيدي مشيت معاكم اي نعملوا فيهم ضريبة arithmétique. اي باهي مازال عندنا شوية وقت نكملوا فيه ضريبة arithmétique. يا سيدي نعملوا شوية كيف على صديقنا ال arithmétique. OK واش كيف كيف صلع قصوا له وقت باهي ال arithmétique.